يقول لي بين أي من المخططات السهمية التالية يمثل تطبيقا من س إلى ص، وأي منها لا يمثل تطبيقا مع ذكر السبب. إذا كان المخطط يمثل تطبيقا فاذكر المجال والمدى. تذكروا تكون تطبيق إذا كان من كل عنصر من س طلع سهم واحد فقط، لا سهم زيادة ولا بدون سهم. مثلا هنا تمثل تطبيق. ليش؟ لأنه كل عنصر من عناصر س ارتبط بعنصر واحد فقط من عناصر ص. هذا هو السبب. قال لي أريد منك المجال. المجال هو المجموعة س، يعني السالب واحد الاثنين الخمسة، أو أقدر أقول بس السين. المدى هن العناصر الموجودة بصاد وجاه السهم، معناته المدى هي العناصر الموجودة بالصاد واللي جاه السهم. هنا الواحد جاه السهم والخمسة وعشرين والأربعة. هنا أنا أشوف إن الباء ما طلع منها السهم، معناته هذا ليس تطبيق. السبب باء لم يرتبط. هنا طبعا ما يلزم نلاقي لا مجال ولا مدى. خلص التمرين. هنا أشوف السالب ثلاثة طلع منها سهم، السالب واحد طلع منه سهم، الصفر طلع منه سهم، معناته هذا تطبيق. السبب كل عنصر من عناصر س ارتبط بعنصر واحد فقط من عناصر ص. طالب مني المجال، المجال هو السين. طالب مني المدى، المدى هو عناصر الصاد اللي جاه السهم. هنا ما حد جاه السهم غير الباء، معناته المدى بس الباء. معناته عناصر صاد ما يهمني، ممكن يجيهن أكثر من سهم، ممكن ما يجيهن سهم، ما بمشكلة. بس الأهم من س كل عنصر يطلع منه سهم واحد فقط. هنا أشوف إن الواحد طالع منه سهمين، خلاص معناته ليس تطبيقا، ليست دالة. السبب لأن الواحد ارتبط بعنصرين من صاد. طبعا ما يلزم لا مجال ولا مدى لأنها مي تطبيق بالأساس.